يا عليم يا رزاق يا كريم. يا لهوي الاستباحه دي. خلاص يا ست انت بقى، يا ست قلت لك خلاص رايح شغل. الله ده حاجه تقرف. وانت يا عم مش قلت لك 100 مره ما تغسلش العربيه تحت البيت؟ اخواتي صغيرين يا عم وبيلبخوا. وانت ايه يا عم؟ انت يا عم انت بتكلمني كده ليه؟ وانا هاجي اشيل لك اخواتك الصغيرين واطلعهم لك فوق؟ روح يا حبيبي الله يستر عليك، انا اغسل عربيتي في اي حته، ولو مش جايه معاك فعرفني. ويا حبيبي جاي معايا وجاي معاك، والجو الضيق ده ما بياكلش عيش. وبعدين انا ممكن اعملها معاك دلوقتي انت واقف تحت بيتك. وملخص الموضوع يا ابن الحلال ما تغسلش العربيه هنا تاني. فانت كده عايز تتربى وجيت مع واحد جبروت ومش هيحلك؟ بقول لك ايه يا ابن الحلال، انا اغسل في اي حته واجي في اي حته اعمل اللي انا عايزه. اسمع مني يا ابن الحلال بقى الكلمتين دول، انت ما تعرفش تعملها، انت اخرك تعملها على روحك. وخد دوت مسا مني ليك وابعت لي كبيره. يلا انا مدمن من هنا، يلا بطلوا لملمه. ايه الشغل ده؟ ايه ده يا عم؟ انت يا عم انا بدور عليك الدنيا وقلب عليك الدنيا وانت قاعد لي هنا. انا اتعامل معايا الصح يا عم في المنطقه تحت بيتنا. هات لي حق اخويا كبير. مين اللي عمل فيك كده يا ده؟ مين الشنب اللي امه جابته وعمل كده في منطقتنا؟ ده يطلع عينه النهارده. يا عم ما فيش يا عم، كل الحكايه ما فيها ان انا نازل من البيت عادي ورايح شغل زي ما انت عارف. وانت عارف ان اخواتك صغيرين وبيفضلوا يلعبوا تحت البيت. عيل منهم يا عم انت واقف تحت البيت عمال يغسل العربيه. كلمته مره ومرتين بالحسنى ما فيش منه اجابه. نزلت اصحح له عمل كده يا عم. ده اسمه ايه الواد اللي مد ايده عليك دوت وهيطلع عينه دلوقتي؟ ما اعرفش يا اخويا كبير اسمه، ابقى ضلتك لو قلت لك على اسمه. الواد ده انا بشوفه كل شويه قاعد في العربيه اسمها الغزال، وبشوفه في عزبه الجامع. اطلع انت اطمن على عينك وانا راح اصحح له. يا عم شوف فلوس الورديه يا عم، وانا كل يوم اسال عليك يقول لي مضيع فلوسه في البوكر. ايه يا عم الشغل ده؟ وانا عشان شغال على حته الحديده بتاعتك هتقعد تقول لي بكر؟ انا اتعطيت باللعبه ديت وكان غصب مني، بس من النهارده يا اخويا كبير انا هبطل اللعبه ديت، وواحده من اخوك الصغير قسما بالله لا بطلها. يابا انا ماليش دعوه بكل الكلام ده، انا ليا فلوس النهارده تحضر يابا، ماليش دعوه بالكلام ده كله. كويس اللي انا لقيتك يا رجوله، ده انا عندك 2000 جنيه ومش هحل فيهم.